ها؟ يا محمد شو عاملين بالبيت؟ لا عم يخرب بيتهم مكسرين وتكسير. ليك الخزانة كسر ابوابها، تخت كسر مفرش. صور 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 صور. ليك ليك العمى قلبينا هاي كلياتها. وين التلفزيون؟ بقلبها صح. العمى ليك والله منيح ملقين القرآن، غريبة. ما لقيت. كان شي واحد بس. غريبة ما ملقين. التلفزيون وين كان هون؟ ليك ليك صاير كان صاير هون. ليك التلفزيون. في صور. لقينا كل هاي؟ شيلوا شيلوا على ما في شيء غير بينسرق. بس هو اوضة ضيوف. كانت يمكن فوق فوق. ها. لا عمى ليك كمبيوتر. شاشة شاشة. هلا هاي هيك. شاشة. لا عمى شو هالحيوانة؟ انتظر شوي بالصورة. هون هون هون. صور مدخل هيك هيك تطلع هيك لعند شو اسمه. ليك الدفاي جوا كاسرينها. انه هاي العلاقة ليش مكسرينها؟ يعني شو بده يكون فيها؟ تعال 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 صور صور. يلا خلاص يلا روح. تفضل تفضل. هون بس خليه يطلع اول شيء. طلع يلا طلع.